راح اخابر على مطرب عراقي، وجميع العراقيين اتفقوا على حبه، وهذا المطرب صوته كلش حلو والناس يحبونه. بالفترة الاخيرة طلع قام يساعد العالم. راح نخابر على هذا المطرب، نقول له: يابا، محتاجين فلوس مبلغ 10 ملايين على مود شخص سيارته احترقت، ورجال على باب الله عنده تاكسي. راح نخابره، نقول له محتاجين 10 ملايين على مود نشتري بيها السيارة لهذا الشخص اللي احترقت سيارته. خلينا نشوف يساعدني لو لا، لو بس طشه واعلام ونشر حتى يحصل مشاهدات. تعالوا ياي، خلينا نتصل عليه. هذا رقم المطرب، خلينا نتصل عليه ونطلب من عنده مبلغ 10 ملايين. خلينا نشوف يساعدنا لو لا، بلكي الله يساعدنا بجاه هذا يوم الجمعه. الو، السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ هلا اخويا. بلا زحمة عليك، هذا رقم الفنان؟ اي نعم حبيبي، تفضل. الله يحفظك، انا اخذت الرقم مالتك من شخص مقرب عليك. نعم. و انا جاي اشوف فيديوهاتك، انه فيديوهاتك طاشه على التيك توك وعلى انستا. ذيك المرة واحد احترقت ما ادري وساعدته بمبلغ واشتريت له سياره. بالضبط. انا من اهل كركوك وشايف الفيديوهات مالتك. اكو شخص يمنا سايق تاكسي خطيه احترقت سيارته انا وما عنده، الله يسلم راسك، وما عنده مبلغ مالي يعني، وخطيه حالته كلش تعبانة وقاعد بالايجار، وقال بلكي الله تخابر لي تناشد لي اياه. تدلل وتؤمر امر، ايش قد محتاجين انتم؟ فدوى اروح لك، الله يحفظك. يعني تعرف ان السيارة يعني سايبه سمد هلا هلا من هاي، بس يعين عائلته بيها. يعني 4 ملايين تكفيكم ان شاء الله. والله اكون جدا ممنون من عندك استاذ الغالي، واحنا من اشد معجبينك. على راس انت والمعجبين. الله يحفظك يا قلبي، رحم الله والديك. وين تريد احول لك اياها، على المصرف لو على الماستر؟ والله اكون ممنون من عندك اذا ارد لك الرقم مالت الماستر تحول لي اياهن، وجزاك الله الف خير بميزان حسناتك. طبعا انت صدق رفعت راس العراق. تدلل وتؤمر امر، بس دز لي، رد لي الرقم أو الله يحفظك، بس سجل رقم مال الماستر: 52473. تدلل وتبشر، ان شاء الله راح احول لك اياها وتؤمرني امر. الف رحمه على والديك فناننا الغالي، جزاك الله الف خير. طبعا والله قالوا لي ناشد هذا الفنان وهو ما راح يقصر وياك، يعني فعلا صدق حكيه كله صحيح. طلع عبالي كله طشه واعلام وذن السوالف، مع احتراماتي الك. تؤمرني امر انت والمتابعين وكل اهل كركوك على الراس. الله يحفظك، الله يحفظك. ان شاء الله هذا الفيديو راح يصعد بكركوك ويعرفون انه الفنان يعني سوى بصمة داخل كركوك، وكل اهل كركوك راح يحبونك، وان شاء الله ننتظرك بكركوك. ان شاء الله احنا ويا كل المحافظات، مو بس ويا كركوك. بارك الله بك فنان الغالي، مع السلامة وتحياتي لك، رحم الله والديك.